السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ونتمنى تكونوا كاملين بخير اخوتي. المهم اللي معايا يبان عندي في ال live، اللي معايا في ال live يبان يدير t'aime ولا oui ولا لي با. المهم باش نعرف شكون اللي معايا في ال live. وديك الساعة نبداو في الأسئلة، ولا اللي عنده شي سؤال في هذا الميدان ماشي مشكل، مرحبا به. عليكم السلام اختي فاطمة الزهراء، مرحبا مرحبا وألف مرحبا. واخا غيكونوا الناس قلال حيت اول مرة غندير واحد ال live بحال هكا، غيكونوا شوية قلال ماشي مشكل، غتكون بداية موافقة ان شاء الله. المهم يكون واحد le partage، يكون غير واحد le partage فيها ان شاء الله، غير نطلعوا ال live ان شاء الله بحول الله. ديك الساعة نبداو ان شاء الله. المهم اللي عنده اي سؤال في الطبخ مرحبا به، اي حاجة. دابا رمضان هذا كنطيبوا، يعني اغلبية كيطيبوا واغلبيه يكون عندهم شي حوايج يكونوا معقدين في الكوزينة ولا يبغيو يعرفوا فيهم شي حاجة، ماشي مشكل انه نبقى نجاوب فيها، ماشي مشكل. يعني اي حاجة عرفتها راه نجاوب عليها ان شاء الله بحول الله. عليكم السلام اختي سناء، مرحبا والف مرحبا. غير دابا اللي معايا يدير partage live، فهمتوا؟ غير يدير partage live ولا يدير سميتو arobase، سميتو arobase followers ولا بحال هكاك، باش حتى الناس اللي عندكم يدوز لهم live directement. درتو بعدا شي فطور، درتو بعدا شي فطور ولا باقي؟ ولا كل اللي باقي الوقيته؟ يلا شوية la partage اخوتي. راه مرة ما كيكون الناس كيتفرجوا فيك ما كيبانش، يعني ما يقدرش، ما كيبانش عندي مرة واحد على حسب ال connexion ديالهم. كيكون عندي واحد بعض الناس ولا كيتفرجوا فيك، وكتلقى بزاف ناس كيتفرجوا فيك، ولكن على حسب ال connexion ديالهم. يعني كان كتكون عندهم ال connexion عيانه، يعني ما كيبانش عندك في ال live بانه متفرج فيك، فهمتي؟ مازال شويه، oui باقي الوقيته في الفطور، باقي صراحة على حسب. دابا كاينين شي حوايج دابا في الكوزينه، يعني بحال دابا رمضان كان كيجلس حتى العصر عاد غيبدا في التحضير ديال الفطور مزيان. كيكونوا شي حوايج كيبغيو ديك الراحه، فهمتي؟ surtout في العجين، كاين العجين انه كيبغي يخمر واحد علاقة واحد على مكانه كيكون ناضي، فهمتي؟ بحال كرواسون، بحال petit pain، عندها واحد القاعدة خص ترتاح، فهمتي؟ باش تعطيك واحد la résultat وتعطيك واحد النتيجة زوينة خص ترتاح، فهمتي؟ يعني كاين شي حوايج انا كن préparer يهم قبل سميتو قبل العصر، فهمتي؟ يوصل العصر عاد كنبدا في دوك الحوايج الاخرين ساهلين، من بعد كنكمل في هذاك، يعني كتجي في المغرب النيشان واحد 10 دقائق ربع ساعة لما كان النيشان. اللي عندكم اي سؤال في الطبخ مرحبا به، سواء في الشربات، سواء في les croissants، سواء في les soupes. راه بقى حط لكم، باقي حط هاد الايامات غنحط لكم شربات زوينين ان شاء الله بحول الله. شربات غيكون يعني la soupe marocaine déjà حطيتها، غنحط لكم ان شاء الله شي شربات زوينين، يعني شي حوايج، يعني شي توشيات في شربات زوينين. يعني ماشي ضروري انه نبقاو يعني في رمضان كنعرفوا غير حريره حمراء ولا البيضاء. راه كاينين شي شربات زويونين احسن من هذوك الاخرين، كيكونوا خفاف. يعني مره، يعني حنا في رمضان مرة هكا مرة هكا، مرة كنديروا هادي مرة هادي غدا هادي، فهمت؟ يعني بنادم شوية يدير سميتو يبدل شويه. وان شاء الله حط لكم هادي فيديوهات ديال الشربات راه كاينين، حيت داك الشيء علاش كيشد سميتو واحد وقيته ديال المونتاج، فهمتي؟ يعني المونتاج راه كيكون شوية كيكون صعيب، ضروري شوية دقه نفس باش تقد داكشي مزيان. شنو بغينا شي تحلية؟ بصح كيبغي الوقت. المهم داكشي اللي قلت لك، قلت لي التحلية، شي تحلية صحيه. راه عندي شي فيديوهات ديال التحلية عندي، غير مازال ما حطيتهم، كاينين عندي. غير كندير فيديو النهار اللي كندير دابا. اليوم غنحط واقيلا واحد الفيديو واحد شوية ان شاء الله بحول الله. تيكون التحليات على حسب دابا التحليات كل واحد وشنو كيعجبو في التحليات. وان شاء الله عندي شي حوايج غنحطهم ان شاء الله في الشربات وفي التحليات ان شاء الله. يعني دوك les verrines الصغار ديال التحليات. وبالاحسن بلاد ما انه ينقص شوية كاع السكر في هذا رمضان، احسن ينقص السكر، حيت حنا دابا المشكل فهمنا رمضان مقلوب، فهمناه بالمقلوب. عوض نعطيو الراحة ريوسنا والمعده ديالنا وترتاح، حنا يلاه كنعطيو ليها، فهمتوا؟ يعني انه رمضان ديال الراحة وال sport، يعني يتحرك bien sûr انه بقى يدير ال sport، راه sport زوين ومفيد، surtout بنادم يستغلوا في هذا رمضان. ما كتاكل مزيان مع دوك الناس اللي غينقصوا بعدا، يعني الناس اللي غينقص الوزن راه زوين رمضان، يبقى يدير واحد النهار واحد النهار لا في رمضان راه مزيان، 15 يوم على ال sport راه زوينه. وانت كدير وانت نقصتي كاع شوية درتي الريجيم مزيان، وفي الفطور كتاكل شي حاجة خفيفه. والسكر من احسن بنادم يبعد في السكر، السكر لا علاقة، راه مضر، نكون واقعيين، راه السكر surtout الشباكيه. حنا دابا مشكل انه الشباكيه زوينه، انا بالنسبة لي انا الشباكيه راه احسن، ولكن ما يكون فيها العسل، يكون فيها داك اللوز والمسائل ديالها مزيان، هذوك راه منافع، ونحيد فيه السكر ونحيد فيه العسل، بحال الكراوش ناكلها بحال الكراوش، كتجي احسن ليا كاع انا من داكشي، من داكشي كلشي، فهمتي؟ اما الشباكيه ونديرها في العسل ونطلع راه غندخل للصحة ديالي شي حاجة راه لا اله الا الله، حيت السكر فين تصوب في السكر، ضبطي السكر والحامض والمسائل ديال داكشي اللي كدير صافي، وكتغمس الشباكيه وكتاكل. داكشي على انه بنادم يبعد، الا بغى ينقص في الوزن يبعد سميتو، يبعد في امور اللي هما التي cru، اللي هما المعسلات وداكشي ديال كثرة السكر، يبعدوا. بقى ال sport مرة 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 في السيمانه، على الاقل واحد 4 ايام في السيمانه، راه مزيانه، احسن حاجه، وغتنقص حتى دوك السموم غينقصوا فيك مزيان. وفي الليل بقى يشرب مزيان الماء وبعد على داكشي ديال اللي خايب. كان بغيت حيات بالمكسرات والتمر، هكا احسن، مكسرات يعني les fruits secs وداكشي راه زوين. غير السكر بلا ما يبعد، حيت دابا التحلية غدير التحليه، فهمتي، غيكون فيه دوك المكسرات، راه راسنا البنان، اذا فيه البنان وداكشي الاخر راه احسن حاجه. حنا نديرو داك السكر البيض اللهم تفاداه باش تكون عندك واحد تكون عندك المناعه، غيكون عندك واحد التقويه جسمانيه، كلشي غيكون عندك، فهمتي. اللهم السكر بقى نقصو فيه شوية بشويه. حتى الناس اللي موفين السكر يبقاو يديروا ينقص، بحال داكشي، بحال شي واحد دابا كيكمي راه كينقص شوية بشوية هكاك. السكر ديما كدير واحد طوبه، دير نص طوبه، غيدوز شي ايامات غدير ربع طوبه، ما غادير باقي داك النص ولا طوبه، كدير غير ربع ولا قل، حتى كدير هذاك شوية مزيان، اش بركه. اما نكثر فيها، ناكل اتاي فيه السكر، حليب فيه السكر، petit pain فيه السكر، شباكي فيه السكر، راه بزاف. تبارك الله على حفيظ، مبارك بشير، كيف ضرب حمزة راش تنميرتنك تنميرتنك كمانو، حفظك الله ورعاك، الله يحفظك خويا حمزه. ايوا la famille، العائله، كلشي مزيان، امور هانيه، كلشي بخير، التيكمي كلشي مزيان. ايوا كيحفظ ربي، رمضانك مبارك سعيد اخويا. تقريبا الناس شنو هما الحوايج اللي تقدر اللي كتصاوبوهم بزاف، اللي كتصاوبوهم اكثر حاجة في رمضان؟ يعني الحوايج اللي كتصاوبوهم شنو هما؟ يعني كتصاوبوهم بزاف في رمضان بحالاش؟ يعني نقدر نشوف حوايج اللي كديروا بزاف في رمضان. حيت اغلبية كاين اللي كيدير بزاف سميتو، يعني كيعطي الجهد غير في المعسلات وبزاف داكشي اللي فيه sucré، مرة مرة هكا مرة هكا، مرة الملح، مرة مرة شي حاجة فيها sucré، سكريات. الله يحفظك بخير يا خويا حمزة، الحمد لله، اللهم لك الحمد، حفظك الله. مرة مرة بقى تزور زيدنا، ما جيتي للمدينة اجي زور، مرحبا والف مرحبا. غندير واحد اللعيبة باش يكونوا الناس، نسيتها كاع. حتى الناس اللي ما شافوش ال live راه حطوا كما قلت لكم في البارح في ال page، انا احسن حطوا، حيت كاين دابا الناس عارف رمضان دابا كاين الناس انه يوجهوا، فهمتي، كاين كاع باقي ناس، كاين باقي ناس صراحة الله. غندير لكم ال live وغنحطو، واللي بغى يشوف ال live راه يشوفو هنا في الصفحة ديالي. يعني كما قلت لكم انه بنادم احسن حاجة انه يبعد في السكر، السكر غير صحي يعني 100%، ماشي نهضروا ولكن راه 100% السكر خايب. انا براسي حيدت فيه السكر، انا حيدت فيه، انا براسي كان فايت شوية، ماشي كما كنت. حتى الطاجين بالخضرات وشلاضه وقلي وسمك وحاجه ديال الشعير بالزرع والتمر. اودي داكشي اختي زوين، داكشي راه احسن حاجة. عندك طاجين بالخضره، راه طاجين végétarien راه معروف، طاجين végétarien راه الخضرة، surtout طاجين végétarien بزاف كياكلوه النصارى. انا كي شفت في الخدمة ديالي طاجين végétarien كيكون ديال، حيت كاين اللي كيدير اغلبية النصارى هما ريجيم، يعني نكونوا واقعيين. وشلاضه وقلي مجانات والسمك، واحد السمك راه زوين، اي حوت جا من البحر، اي poisson راه زوين. يعني داكشي علاش رمضان خصنا ناكلو بحال هاد الحوايج. عندك الخضرة، عندك التمر، عندك الحوت، l'anchova، السردين، كبايلا، ال pageot، اي حاجة في les poissons راه مهم، راه زوين، راه نكون واقعيين. راه وطيبوا واحد الحاجة بعدا نتفاداوه في les poissons، يكونوا داك frire، داك تقلي بلاش، حيت كضرب عاوتاني كضرب ال zéro. الحوت من الاحسن يكون في الفران ومن الاحسن يكون في الشوايه. هادو بعدا، حتى الا انت بغيتي ديرو في الزيت ولا تقليه في الزيت، كتهز la poêle او كتهز المقله ديالك، كدير فيه شوية ديال الزيت، غير شويه، غير بحال هكا هنا، وكتحط فيه هذاك السردي ولا مسائل غير التكريه في المقله بحال sauté، وشوية الزبدة الا بغيتي، احسن هكا مزيان. ولكن باش تقليه بحال الشباكيه في العسل لوحو، لا، من احسن لا. يعني انه عندك فران الحوت، عندك فران وسميتو، عندك الفران وعندك سميتو الفران وعندك الشوايه، ولا كتصفي في المقله بشوية الزيت، اما تغمسو في الزيت بحال الفريت راه دخلتي عاوتاني الدهنيات الخايبة في الجسم ديالك. صحت الشيخ حفيظ، مزيد من التألق. أكرم الباك مالو محمد يعيش ماني كوالدي اخويا، بخير، كلشي مزيان، العائله، التكميل، la famille، كلشي مزيان. كهضر بوداك مانو تاع ميرتني كي غودان، الله يحفظك اخويا. تغبرت اخاي، ما بقيتش كتسول. والبيض طبعا، البيض هو البيض، ومن الاحسن البيض. شوف البيض، كاين كيقول لك لا، خصنا ناكلو الصفر، ما ناكلو الصفر البيض ونخليو ونلوحو البيض، لا، ناكلو البيض البيض ونلوحو الصفر البيض. انا احسن زوين، حيت الصفر البيض معروف فيه الدهنيات، وبيض البيض فيه les protéines، يعني les blancs d'œufs فيه les protéines، les jaunes d'œufs فيهم الدهنيات معروف. ولكن ماشي مشكل، انا انه هو طبيعي، واخا دهني كيكون طبيعي ماشي مصنع، كيكون طبيعي، داكشي ماشي مشكل. يعني حتى هو البيض راه عنده كاين الناس عاوتاني اللي كيطيبوا البيض كيخليوه يتبوشا بزاف، يعني كيطيب اكثر من القياس حتى كيولي كحل في الداخل. يعني ديما البيض عنده 10 minutes ديالو، 10 دقائق كنحبسوه، سالينا. الماء، كدير الماء حتى كيغلى وكتلوح فيه شوية الملحة وشوية الخل وكتلوح البيض. شنو هو المهمة ديال الملحة والخل في الماء؟ يعني الخل ما كيخليه يتشقق نيلا البيض يتهرس، والملحه كتسرع الطياب ديالو دغيا وكيسهل التقشار. هادو هما المهمات، داكشي علاش كنديروهم. و10 دقائق دوز، 10 دقائق كتسدو، كتحيد البيض، كتلوحو في الماء بارد directement، الماء غير روبيني عادي جدا، دغيا كيتقشر هو هذاك. كاين اللي كيدير البيض حتى كتلقى كاسرونه ما فيه حتى باقي، ما فيهاش الماء، يعني راه داك ما بقاش بيض. والبيض عنده الانواع ديال الطياب، كما انا قريت ال domaine كنقراو بزاف في البيض، يعني فيه les types de cuisson ديال البيض، في الانواع ديال الطياب ديالو. كثرت من 15 عام ما بقاتش كنقليو. لا لا، احسن حاجة حيد الحوت القلي، الحوت القلي لا علاقه. اي حوت كنقليوه راه كان داك. دابا الحوت كنقول له زوين، ايه زوين، ولكن في الطياب ديالو خص تعرفوهم، عندك الشوايه وعندك الفران. قليتيه في الزيت ضربتيه في ال zéro، بحال كليتي الزيت، les protéines اللي كاين في الحوت ما بقيتش كليتيهم، صافي. بحال الزيت، الشباكيه ما فيهاش العسل زوينه، غمستيها في الشباكيه ضربتيه بال zéro. هادشي اللي كاين اخويا. والله الا الدنيا اخويا، الله يحفظك، راني ديما متبع معاك. الله يحفظك اخويا محمد يعيش، كيحفظ ربي تنميرتني كمانو، كيحفظ ربي، حفظك الله ورعاك. رمضان مبارك سعيد اخويا تنميرتنك، شكرا جزيلا، مرحبا بك اخويا، مرحبا والف مرحبا. الحمد لله باقي عندنا الناس اللي عندنا معهم علاقة في القرايه، في الخدمه، الناس صراحة الناس اللي عمرها دار، اللي عمرها دار الصراحه، نكون واقعي. الحمد لله ديما كنخليو واحد الصفحة زوينة مع الناس اللي كنعرفوهم، اللهم لك الحمد. داكشي علاش هاد ال domaine فيه ما يدار، وخاصنا تكون العقلية ديالتنا معاه زوينة زوينه، صراحة الله، تكون العقلية ديالتنا مع هاد ال domaine. ديال الطبخ او الحلويات خص تكون زوينة ونعرفوا كيفاش نتصرفوا معاها. اذا التصرف اللي هو كلشي يكون juste زوين معاها راه تعرف كلشي. كاينين شي حوايج خايبين فيها وشي حوايج زوينين فيها، وديما خصنا نكونوا ايجابيين، ديما يكونوا عندنا سميتو نكونوا ايجابيين ونحيدوا حوايج اللي هما السلبيه نحيدوهم، يعني des négatifs نحيدوهم ونخليو des positifs لعندنا. صح الشيف حفيظ يوسف. مرحبا خويا يوسف، كيف ربي ماني كندير لكم بخير، كلشي مزيان، عائله، كلشي بخير. عقبال رمضان مبارك سعيد، كيحفظ ربي. مرحبا والف مرحبا. واخيرا لقيت اللي عطاني هذه المعلومه، حيت كنطيب البيض الوقت ديالو، ولكن مني كنبغي نقية كيعذبني. اليوم نجرب هذا الشيء الوقت اللي لينا. ديما وقت البيض راه عنده كيفاش كنتصرفوا معاه. ديما الا غطيبي البيض دابا كنهضروا على البيض poché او البيض اللي مسلوق اللي كنلوحو في الماء، ماشي اللي كنطيبو في المقله. ديما هزي الكاسرونه حطيها في بوتاكاز، فهمتي، حتى لقيتي الماء غالي، يعني الماء كيكون غالي، عاد ديك الساعات انت كتلوحي البيض، ماشي كتلوحيه قبل، فهمتي. البيض une fois كتلقاه مغلي سميتو، كتلقى الماء مغلي، كتلوحي داك البيض اللي بغيتي، 4 ولا 5 اللي بغيتي، وشوية د الملحة والخل، وخليه 10 دقائق، حسبي 10 دقائق، 10 دقائق اللي عنده، واخا يكون 100 بيضة، خص غير ما ديرش شي فوق شي، شي فوق شي، راه يقدر يطيب هذاك الفوق. لا، ديما عندك البيض كبير كثير غدير كاسرونه كبيره، عندك صغير 4 البيض غدير كاسرونه صغيره، عندك 20 بيضة غدير كاسرونه كبيرة غتحط فيه البيض كامل، فهمتي، ويتغطى بالماء وعطية 10 دقائق وسدي عليه صافي. من سديتي عليه راه صافي، راه بغيتي ديك الساعة تاكليه هزيه في الماء بارد، بغيتي ابخي خليه في ذاك الماء سخون وسدي عليه صافي، غير تسد لا جاب بركة، هذاك هو اهم. فيما يدار وفيه ما يتقال. ويا اخويا محمد عيش كاينه بزاف بصح. الضومين الله كما قلت لهم راه فيه ما يدار، تكونوا واقعيين، كاين ما يدار ديال الصح العظيم الحمد لله. يعني داكشي بما يعرف كيفاش يتصرف مع ال domaine، ماشي غير جي طيب طيب طيب، لا خص تكون عنده واحد la mentalité زوينة مع ال domaine. الحسين ودهارين ماني كوان ديك مانو ايوزنك الصحافي ماني كوان ديك بخير كلشي مزيان. غادي نقول حتى شنو نقرا شكون هادي رمضان هاد السنيت هذا نتيز لا نتفو انسكا سبور نداش كان تلقى غوالي لا انت ما شنو نقرا لا انت حتى نتدوخ والله العظيم. شكون السنين رمضان ما كاين الحمد لله على كل حال، اللهم لك الحمد. انا داكشي علاش كنعطيو التسع الكوزينة في رمضان. رمضان راه كنضربوا العام كامل، العام كامل في الخدمة. كيكون عندنا داك الشهر رمضان خصنا نجلسوا فيه، خصنا نجلسوا فيه، نعسوا فيه، نعرفوا تصوم مع مالين الدار، تفطر مع مالين الدار، وتعرف كيفاش داز عندك رمضان. اما الا جيتي الخدمة في رمضان راه شوية، انا بعدا في الكوزينة في شي حاجة اخرى ماشي مشكل، ولكن في الكوزينة كتكون شوية، حيت دزت فيه في التجربة في الكوزينة في رمضان صراحة كاين ما تقال صراحة الله. الا ما كنتي الصبار ما غادي فيها والو في رمضان، اللهم كنشدو congé يدوز رمضان راه ما دير في رمضان قبل بعد رمضان والصيف، الصيف تا هو جاي راه ما دير فيه حتى هو. انا كنهضر با حسين تنمير اكمانو راه نتزور مرة مرة، راه نتكاي مرة مرة كيهضر بي. لا شي كبير شكرا على المعلومات. مرحبا اختي فاطمة الزهراء، الله يا ودي مرحبا والف مرحبا، مرحبا بك الله يا ودي، مرحبا والف مرحبا. ايوا ال domaine هكذا الحمد لله على كل حال، اللهم لك الحمد. ال domaine زوين ماشي ما زوينش صراحة، ال domaine زوين، ال domaine top، ولكن واحد الحاجة اللي فيه هو الصبر، كيبغي واحد الصبر ديال بصح، حيت ال domaine معروف ب stress، يعني فيه واحد stress اللي بزاف. ولكن من الا انت الصبار، حيت وكنقولها للناس، اي واحد، يعني اي واحد بغى يدخل هذا ال domaine ديال الطبخ ولا الحلويات، surtout الطبخ. انا بالنسبة لي الطبخ يكون صعيب على الحلويات. الحلويات كيكون المشكل هو ال grammage، يكون عندك ال grammage في la pâtisserie هو يعني اغلبية ال grammage، ولكن في الطبخ كيكون stress، حيت منك العافيه، منك تقطع، منك هادي، منك هادي، منك هادي، فهمتي؟ يعني الطبخ ديما كيكون فيه واحد stress ديال بصح، وفيه خدمه، هو فيه خدمة بزاف وبزاف، وفيه ما يتقال، يعني فيه كثر كثر على ما دير فيه، على ما تشغل فيه، على ما دير فيه داكشي. علاش الا ما كنتيش صبار راه ما غدير فيه والو. يعني الناس كتصبر راه غتوصل فيه داك ال niveau وداك الشيء اللي كتمنى من بعد. الا ما كنت تصبر راه غضرب واحد المدة وغادي تعتزل، حيت كاين الناس كيعرفوهم اعتزلوا في هذا ال domaine انه ما كاين الصبر، حيت بغيتي انه توصل في هذا ال domaine خصك تعطيه باش حتى هو يعطيك. الا ما عطيتيش راه بطبيعة الحال انه حتى هو ما غاديش يعطيك. يعني عطي نعطيك، c'est tout. المهم تبارك الله عليكم. المهم هذا راه هضرنا شوية في ال live، حيت الصراحة ما واخا في الخدمة ما كنديرش بزاف هاد ال live، يعني ما كنهضرش فيهم بحال هاد الطريقه. وان شاء الله نتمنى ان شاء الله انه بقاو تشوفوني ان شاء الله في اللايفات، و ديك الساعات تكون واحد ال communication زوينة ان شاء الله بحول الله، ان شاء الله يا ربي. شوف عطينا شي وصفه بالكالامار، حيت كندير حيت كنديرو بالروز، ولكن بغيت شي وصفه ثانية به من غير القلي طبعا. الكالامار، شي recette او وصفه في الكالامار، كاين بزاف اختي، كاين بزاف في الكالامار، كاين بزاف. انت قلتي بالروز، قلتي كديري كالامار بالروز مزيان، ولكن واش كديري بالروز بوحدو ولا كيفاش؟ ولا كديري فيه بحال على شكل البايلا؟ حيت كاينه بايلا. ان شاء الله راح لكم des recettes ان شاء الله ديال سميتو ديال الكالامار ان شاء الله بحول الله. نحط لكم des recettes ديالو، واخا ما عنديش، عندي شي فيديو عاوتاني ونقادو ان شاء الله. كما قلت لكم احسن الحوت في رمضان راه زوين، الحوت في رمضان انا بعدا الا ما كليت الحوت في رمضان راه ما كليتي والو. وسميتو والحوت كما كنقول لكم الحوت يتقلى حيدو، تقلى هاد الحوت ما خدامش. راه الا بغيتي تستافد من les protéines ديال les poissons حيد الزيت، حيد الزيت ما نشوفهاش. وحتى الشرموله، حتى الشرموله نقصوا فيها الزيت، ديك الشرموله اللي ديك la marinade، ديك التحميره، الربيع، الثومه، سميتو الكمون والملح وداك الشيء كامل، حيد فيه الزيت. الزيت ما خدامش في الحوت اصلا. الحوت مزيت هي الاولى، ونزيدو نكثرو فيه الزيت ونقليو عاوتاني الزيت، راه مضر بالصحة. عندك الشوايه وعندك فران كما قلت لكم بالخضره والروز والكالامار. احسن حاجة اختي يا كدير الكالامار مع الروز والخضره راه مزيان، راه صحية. غير الزيت تنقصي فيها وصافي، حيت ما عندها حتى شي منافع. وسميتو والروز، ولا بغيتي كاع تسرعي الكالامار ديري سميتو الكالامار ما طيبيهاش، حيت كاين اللي كيطيب الكالامار في الماء ما طيبيهاش، كتهزي الكالامار قطعيها على الطرف، فهمتي؟ قطعيها على الطرف مربعات صغار، المهم مربعات ولا لا طوال، ماشي بحال بحال. ومن الروز ما يطيبش تا هو، خليه. وهز فلفله، فلفله حلوة، فلفله حلوة، فلفله حلوة، سواء كاينه خضراء ولا حمراء ولا صفراء، المهم الا كاين مخلطين ماشي مشكل. والبصله وقطعوهم مزيان الطرف، يعني شلل ديال البصله مزيان، وقطعي دوك الفلفله مربعات صغار بحال المروكي، فهمتي؟ وشحروهم مزيان مع الربيع والثومه ورقة سيدنا موسى، الزيت، البزار، فهمتي؟ الا ما امكن دير زيت العود، حيدي لو سيور شوية زيت العود والربيع وقزبور والمعدنوس والثومه والمسائل ديالو، فهمتي؟ والكمونه شوية، شوية التحميره وشوية الحرقوم من الليلة كاين، وشحريهم مزيان، فهمتي؟ حتى كيتشحروا مزيان، عاد ديك الساعات كتلوحوا عليها داك الكالامار. Calamar ولا كروفيت، يعني كلامار لوحي، كلامار قطعي الطرف ولوحي وشحي معاهم مزيان حتى كيطلق داك الزيت ديال كيطلق داك سميتو. عاد ديك الساعات كتلوحي الروز وكتشحري معاهم الروز مزيان حتى كتشحر مزيان الروز. عاد ديك الساعات كتزيدي الماء، ديك الساعات كتزيدي الماء وتنقصي على العافية مزيان وخليه حتى تشوفي الروز كي سميتو نقص فيه داك الماء شويه، لقيتيه طيب هو هذاك، بصحة وراحه. بغيتي كاع انت تسرعيها كبيها فشي مقلة وقديها ودخلها الفران واحد 2 دقائق غير تحمر داك الفوق بحال البايله. ايوا صافي، راه ملي كتجي راه ساعتين راه مزيانه، راه احسن حاجه. يعني بحال سميتو كتكون بحال البايله، بحال الا درتي البايله. يعني الحوت كما قلت لك، اي حاجة في البحر زوينة في رمضان، زوينة في رمضان. داكشي علاش انه خصنا نعطيو القيمة لهاد الحوايج بزاف. واللحوم حتى هما، اللحوم حتى هما شوية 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 هكا شوية هكا، يعني ماشي ديما نبقاو ناكلو واحد الحاجة في رمضان، ديما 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 خصنا نبقاو يكون واحد التنوع. مرحبا أختي فاطمة الزهراء، الله يودي، مرحبا والف مرحبا، مرحبا بك. وبنادم ما يبقى يحيد السكر كما قلت، ديك الحوايج اللي هما des sucreries، اللهم بنادم يبقى يتجنبهم في هذا رمضان. احسن حاجة يبقى يتجنبهم في هذا رمضان وينقص فيهم مزيان، وبقى يدير sport chaque jour، ولا واحد النهار، واحد نهاريه، واحد نهار لا، واحد نهاريه، راه مزيان. غتسالي رمضان ديالك حتى الوزن ديالك راه غينقص شوية وغتقاد. يعني الناس كاين الناس اللي كيستغلوا هذا رمضان، انا كنشوفهم كيستغلوا هذا رمضان في ال sport، في المسائل ديالهم كلشي مزيان الحمد لله، احسن حاجة. انا براسي كنصلي العصر كنخرج، نصلي العصر كنخرج ديما ال sport، كنجي ديك واحد ربع ساعة ولا نص ساعة كاع، نص ساعة قبل المغرب كدوش المسائل ديالك هو هذاك، يلاه كتكلس هو هذاك، كتجي المغرب. وحتى ملي كتفطر كتحيد داكشي ديال السكر بحال الشباكي داكشي، احسن éviter شوية سلو، شوية الحريره، شوية التميرات. من بعد كتشرب الماء، حيت الا شربت الماء في الاول راه كون على يقين غدا غتكون عطشان في ال départ. يعني اللهم ديما الماء خليه حتى الاخر، تشرب الحريره والتمر المسائل ديالك، هذيك الساعة شرب الماء هكا احسن. وبما يبعد في السكريات، السكريات راه حنا بغي الناس بعدا يبغاو ينقصوا، اصلا السكر ما فيه حتى شي ما فيه غير المشاكل، غير ما بغاش يفيق وصافي. دابا راه الناس راه فاقوا، اغلبية الناس راه فاقوا دابا شافوا هذا الشيء بزاف، يعني اغلبية كتلقى الناس بزاف في ال sport والجرا وكل شيء، يعني فاقوا من هذا الشيء، يعني عارف انه الصحة هي كل شيء، الصحة هي كل شيء. داكشي علاش وقايته خير من العلاج. اللهم دير الوقاية راسك هو الاول، وجري ودير ال sport ديالك وتكون عندك واحد سميتو واحد النظام، يكون واحد النظام غذائي ديالك، يعني ماشي كل شوية خصك تبقى تصرف وباقي كتصرف داكشي اللي ما عنده حتى منفعه في الجسم ديالك. ديما يكون واحد النظام غذائي يكون مستوي، وديك الساعات غدوز واحد المدة غادي تشوف واحد la résultat او النتيجة ديالك لا تلقاها انها زوينة، حيت النظام الغذائي هو كلشي. والخبز تا هو بلا ينقص في الخبز، الخبز تا هو راه ما صلاحش، و surtout داك الخبز اللي ديال اللي كنجيبوه من برا كيكون فيه واحد السكر الزايد، وكيكون فيه داك الحوايج اللي هما شي مواد، كيكونوا شوية صعاب. داكشي علاش انه ديما يعرف اش كياكل، حيت الصحة ديالنا هذيك راه ماشي la poubelle، هادي راه c'est la santé، خصنا نعرفوا اش كناكلوا ليها واش كندخلوا ليها، ماشي غير لقينا نصرتوها غتندم. هادشي اللي كنشوفو دابا كثرت الامراض، كثرت المشاكل في الصحة راه بزاف. داكشي علاش بان انه يدير l'emploi، يدير واحد l'emploi يغلقو عارف كل نهار اش كياكل، الفطور في الوقيته ديالو، والغدا في الوقيته ديالو، كاسكروت في الوقيته، والعشاء في الوقيته، والعشاء احسن بان ما ياكل شي حاجة. خفيفه، نكون واقعيين، شي حاجة خفيفه، حيت غتنعس، اللهم خلي المعدة ترتاح، يعني يكون ليها شي حوايج اللي هما دغيا تهضموا ليها، فهمتوا؟ هادشي اللي كان اخوتي، تبارك الله عليكم، والله يسر الجميع، الله يوفق الجميع ان شاء الله يا ربي. المهم تبارك الله عليكم الناس اللي معايا في ال live، كنقول لكم شكرا، الله يجزيكم بخير والله يحفظكم، وان شاء الله نتلاقاو ان شاء الله باقي في ال live الثاني ان شاء الله بحول الله، غدا ان شاء الله بحول الله نبقاو نتلاقاو في ال live ان شاء الله بحول الله. ونتمناو يبقاو يكونوا هاد الناس، ناس زوينين، يعمر هضر، الناس ظراف، ونتمنى ان شاء الله يدخلوا الناس جدد ان شاء الله بحول الله، وديك الساعات كتكون استفاده مع بعضياتنا ان شاء الله. في هذا رمضان راه كنعرفوا انه رمضان بنادم كيبغي يدير des recettes، شي حوايج خفاف، انه ان شاء الله نبقاو نساعدوا بعضياتنا، ولا عنده شي سؤال في الطبخ نجاوبوا عليه، ما عندنا فيه حتى مشكل الحمد لله. وهكا غادي وكيكون حتى واحد الحوايج اللي هما في الصحة راه مزيان نبقاو نهضروا فيهم، بحال هكا الحوت كيفاش كنطيبوا الحوت. الحوت خص ما يكونش في الزيت، خص يكون في فران ولا الشوايه، بحال حوايج زوينين. السكر نبقاو نتفاداو منه، راك عارف عندي، يعني هادو راه كيكونوا حوايج زوينين، كيكون الناس كيستافدوا منهم، حيت مرة مرة كتجلس انت كتلقى شي واحد كيهضر شي حاجة ولا في ال live ولا اي بلاصة، كتلقى فيه ديك الحوايج اللي بغيتي انت، يلاه سمعتيهم كتقول بعدا شكرا على هادشي، يلاه سمعتوه هكا هكا، فهمتي؟ يعني كتكون واحد منفعه عليك ومنفعه عليه حتى هو. ايوا هادشي اللي كان اخوتو، تبارك الله عليكم، وان شاء الله نتمناو نتلاقاو في ال live الجاي ان شاء الله بحول الله، ويكونوا الناس جداد والناس الاخرين ان شاء الله، نكونوا واحد la famille ولا واحد العائلة ان شاء الله يا ربي. وتبارك الله عليكم، نخليكم دابا كل واحد راه عنده ما يدار دابا في هذا رمضان، حتى حنا راه عندنا ما نساليو ان شاء الله بحول الله، والله يوفق الجميع والله ييسر امركم ان شاء الله، ورمضان مبارك سعيد.